واش راك سامي، لاباس؟ واش راه السي دريس؟ راك داير مليح؟ انت لاباس؟ سامي كنت نعرفه قبل تقريبا واحد المده. لاول مرة طلع عندي، طلع عندنا في ال live هنايا، كان يناقشنا بكل موضوعية ويعطي ارقام قريبه شوية للحقيقة ويناقش بكل اريحيه. من بعد اتصلوا به، changeاو بزاف ديال الحوايج، ومن بين الحوايج اللي changeاوها فيش قالوا ليه؟ قالوا لي ما تبقاش غير انت اللي تجاوب، حاول انت ت provoquer، زعما انت تطرح عليه اسئله. ادريس، معليش نقاطعك برك، انت حاط روحك دكتور وتعرف، انا قلت لك مانيش دكتور، انت عالمي، انت عالمي. نسالي غير ال présentation، نسالي غير ال présentation. donc اش قالوا؟ عالمي. قالوا لي ما تخليش ديما هو اللي يسولك وتقعد انت النهار كامل تتسول. لازم قال لي حتى واحد، والله ما هضر لي واحد، وانا براسي وحدي، انا نطلع نوقت معاك، نطلع نعقب وقت شوية وقت رايح. ليه تقلقت؟ راني غير نحكي. طالع نعقب شوية وقت معاك ونعرفك est-ce que تكذب ولا ما تكذبش. انا كي نسالك نعرف الجواب تاعك est-ce que غلط ولا كذب. دقيقة دقيقه. donc سد المايك سامي، دقيقة واحدة فقط، دقيقة واحدة اللي نسحق انا، دقيقة واحده. قالوا لي شوف، ما تبقاش تطلع عنده ويخليه غير هو اللي يسولك وتقعد انت تجاوب، لا، حاول انت ت provoquer. دليل، دليل بلي هضروا لي، هاز دليل، هاز دليل، ما تبقاش تخرط دريسه، والله وليت مش هاز دليل. ما قالوش لك اسيدي، انا اتوهم، انا اتوهم، انا كنتوهم. اسيدي، هذا الشيء اللي قلقني منكم المغاربه، تبعوا العقلية الجزائرية وتحبوا تكونوا خير عليهم. انت تتبع العقلية الجزائريه. اسمع اسي دريس، لا نقلق منكم، انت مغربي تبع العقلية الجزائرية وتحوس تكون انت جي خير من الجزائري. كيف انت تتبع بالعقليه الجزائرية تحوس تكون خير مني وزيد تكذب في وجهي تقول لي قالوا لك؟ او عيب عليك السي دريس كبير. طيب. راك تهضر مع واحد فايت 40 سنه، راني فايت 40 سنه، على بالك باش تجي تكذب عليا في وجهي، عيب عليك. هاي يا سيدي، اسمح لي، اسمح لي يا سيدي، اعتذر منك. كاينين، هيا سد المايك، عندك الحساسه، سد ال mic. OK، كاينين بعض les Algériens اللي كانوا، انا مانيش ندوي عليك دابا، كاينين بعض الجزائريين كانوا يطلعوا عندي ال live، surtout بحال بزاف منهم، بزاف، بحال هذاك اللي كنا سولناه واحد المرة هل الجزائر تنتج 8 هذا تا هو كنا قلناها ليه وكان قرب شوية للحقيقه، وفي الاخر حس براسو غادي يتصيد وهو يقلب. الاخر تا هو قال لك presque impossible، ما يمكنش الجزائر تنتج 38، لا طبقا للمساحه المزروعه ولا على مستوى الانتاج ولا الساكنة ولا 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 ولا، ما كانش. وفي الاخر قلب علينا وجا سبنا ثاني في ال live. ندوي على سليم، هذا la même chose. انا كاين بعض الجزائريين اش قالوا لهم؟ قالوا لي مودي شوف، ملي طلع عند دريس ما تقعدش غير تجاوب، parce que راه يسول فيك و provoquيك وانت تقعد غير تجاوب وهو ما تسولوش. انا سليم راح نعطيك في هذا ال live كامل الحريه، طرح السؤال اللي حبيت، ما dépasseيش غير les limites وخذ راحتك، وانا اليوم غنقعد غير نجاوب فيك. هيا تفضل. لا لا سي دريس، انت داير روحك دائما تعرف تطلع في ال liveات تاع جماعة هما يسالوا فيك وانت تبقى تخرط تجاوب بدون ادلة، بدون حتى même pas معايير هكا عندك، ما عندكش معايير تقيس عليه بالاجابة تاعك هذوك. دابا هذا المواطن الجزائري، بلاتي بلاتي، هذا المواطن الجزائري اللي غادي، لا بلاتي بلاتي، مواطن جزائري غادي بعين تاع بنته في بلاستيكه داخل تونس باش يداويها، هذه ماشي اهانه في حق شعبه؟ علاه كاين وين يداوي. وعلاه غادي وقال لك انايا، قال لك انا malheureusement راهي عندي 200 اورو ما عنديش. لا اسمع اسمع، ما تجبدليش الفيديوهات هادو تاع ادريس. ادريس انت المستوى تاعك مش تاع فيديوهات، فهمت؟ مادامك تطلع كلمة راه راح دايما مسكين. هذه يديها، هي يديها، كاين اللي يركب في تونس، كاين اللي يركب في الترك، كاين اللي يركب في الجزائر، عين عادي، هي شيء عادي. وانا كنت نسمع. واش انا حكينا لك، انا حكيت لك. اصبر اصبر اصبر. التطبيب هذا، بلاتي دقيقه، التطبيب كتقولوا راك فابور واحسن منظومه. ادريس ادريس. بلاتي. ادريس. او بلاتي. بلاتي انت. انا عطيتك مجال. انا جزائري عنده صوارد باه هبط لتونس، انت في المغرب ما عندوش باه يركب عين لبنتو، فرق بيني وبينك. واش انا قلت لك كاين لا عنده هذا، شحال راه عنده هذا في الفيديو؟ شحال راه قال؟ يا عنده ولا ما عندوش، انت مغربي يقدر يروح يداوي في الخارج. انا نداوي في بلادي، علاه نداوي في الخارج؟ وين في بلادك؟ وين في بلادك انت؟ وين في بلادك؟ وين في بلادك؟ يعني يشوفوا في الصحة عندك ميته. هذا عنده 200 اورو، هذا سي دريس اورو. او بلاتي، علاه تزكي؟ علاه هذا عنده 200 اورو؟ واش دير لي 200 اورو في تونس؟ بعينه يداوي بها 200 اورو، من بالك تقريبا 200 اورو في تونس تقريبا باش يدخل الطبيب يشوف طبيب برك 200 اورو. وهذا 100 اورو. وهذا راه رايح لتونس باش يركب عين تاع بنته. يركبها باطل تما ولا بواه بو يركبها باطل. يركبوا باطل في تونس. لا، راح يركبها باطل تما، راح يركبها بصوارد حاجة طبيعي. 200 اورو انت تركب بها عينك في تونس، 200 اورو. ما تكفيش، ما تكفيش، كون ما جاوش عنده صوارد. وعلى واش رايح يدير هو؟ normalement رايح يطلب في تونس ولا شو رايح يدير؟ ما كاينش اللي يطلب في تونس الكبده. ها هو قال لك انا رايح لتونس، واسمع واش يقول، اسمع. عينها شوف كيفاش راني دي عينها هنا في كعب في journal. عينها بعينيكم خالتي. راكم تقولوا هذا ولد بلادكم خالتي. رانا معك، راني وحدي، ما يكونش معايا. ها والله لا واقفين معاه في الكار، والله لا مسكين. ها والجماعة اللي كانت غادية معاه normalement وصلوا للاخر ديال الفيديو واسمع شحال يقول. اصبر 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 ادريس، اصبر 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 اصبر، خليك من الفيديوهات هادو تاع هادو. اصبر اصبر ادريس. 200 اورو واش دير؟ ادريس ادريس، اني قاعدين نشوفوا في الناس. ادريس، انا كي بالك توصل لي هكا نعت لك فيديو انت يهزوه في المغرب، هازين واحد مريض، هازينه في لحد تاع موتى يدينها للطبيب. واه كاينه. تقارن لي روحك بيا انايا، هذا رايح بصواردو وانت واحد يهزوه في لحد ambulance في مديرين l'ambulance ب chariot تاع كيما نقولوا بكرويه. chariot تاع ميت موتى، واه. ايه، تكومباريني بك انت كي نوليو هكا هادو اشياء شادينها. ماشيش نهضر انا كي نهضر هكا، كي نهضر هذوك المسلمين شغل نولي بلاتي انت، بلاتي انا قست الناس، انا قست مغاربة، خواني مغاربه، قست بالكلام هذا. خلينا نجاوب. ما دويتش، ما خليتنيش، ما دويتش، ما دويتش، ما هضرتش. قلت لك انا نطلب السماح، ما نزيدش ندخل في الحكايات هادو على خاطر ما هادو تاع وحايد ما همش عارفين. تهضر بزاف، علاه راك زربانه، راك زربانه. خليني نكمل لك، خليني نكمل لك اخويا وكمل. خليني نكمل، راك مشارجي، راك لهنا. يصبر، خليني نكمل لك، خليني نكمل لك. ها قارع نجاوبك بعد على الناس اللي هزوا هذا. ما جاوبتينيش والله، بالزوايل يهزوا فيهم، قسما بالله عندكم بالزوايل يعني انت. ايوا دقيقة، الرب العالي دقيقة، واش بيك؟ قارع ولد عمي، وين راك رايح؟ قارع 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 قارع، نجاوبك على اللي نهز. نتحداك تطلع لي الفيديو هذاك تاعكم مدخلينه بالكرويه مريض. طلعوا طلعوا راجل، طلعوا درك، طلعوا نولي مغربي، طلعوا درك نولي مغربي راجل، طلعوا. انا طلع لي الصحة تاعكم تتهز في الكروية، طلعني درك نولي مغربي. راك نفختي لينا راسنا شريف. ايوا احبس احبس احبس، هي وخلينا نهضروا معاك، خلينا نهضروا معاك. انت قلتي لي بان الناس راهم يهزوا في تاع موتى، قلت لك واه. شفت ذو الفرق بيني وبينك، انا نعترف بنقط الضعف ديالي وانت تنكر، malgré راك تقول عندك احسن منظومة صحية في l'Afrique، ورانا نشوفوا واحد غادي بنتو عينه في بلاستيكا، في كاغط، في journal. هذه كارثه. وين راها انتم الرايس ديالكم؟ عمرك سمعتي انت الملك عندنا قال لك عندنا احسن منظومة في افريقيا؟ ما قلناهاش حنا jamais. حنا راه يخرج جيل زاد كامل على جال الصحة اللي راه اصلا المستوى عندنا ناقص. حنا نعترف. عرفتي كيف تاريخك مسود وانت جاي تقول لي تسكت نكملوها. تسكت نكملوا. طلع لي الفيديو درك نولي مغربي، نولي رباطي، نولي من الرباط. يا وتسكت تسكت نكملوا الجملة، تسكت شوية نكملوا الجملة. هو مالك ولد عمي مالك؟ انا قلت لك طلع لي الفيديو درك نولي مغربي، طلع لي الفيديو، طلع لي. دقيقة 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 دقيقة، انا نعطيك فيديو في دولة اوروبية راهم يديوه في هذا النعش هذا. المغرب، اعطيني تاع المغرب، اعطيني تاع المغرب. علاه الاوروبي ما محسوبش؟ اعطيني تاع المغرب، اعطيني تاع المغرب في وسط مدينة، في وسط مدينة يتهز بالكرويه. انا نعطيك في دولة اوروبية، اصبر دقيقه، نعطيك. اعطيني، اعطيني تاع المغرب، اعطيني تاع المغرب. راك محتل 150 مرتبه تاع الصحة. علاه الضجيج؟ علاه راك باغي تهضر معانا؟ هضر معانا بالتي هي احسن، نديروا لك ال j'aime، نهبطوك، وش بيك يا صاحبي؟ هاو مالك؟ نعطيوك دولة اوروبية راهي تخرج الناس على هاد المسالة هادي، parce que كاينين في بلاصة. راهي صعيبة، مناطق نائية، مناطق بعيدة بزاف، مناطق في الجبل كيما الحوز، كيما الناس ديال الاطلس، صعيب بزاف. الناس بعض المرات راه كتدخل الدولة بالهليكوبتر باش تخرج بنادم ولا مراة باغا تزيد ولا بزاف ديال الامور. هو مالك ولد عمي.